محمدين حسنين ومحمدين. هي دي المحطة اللي بيقولوا عليها. ايوه يا دي، هي دي المحطة. عارف يا دي حسنين، لو اعرف ان الشغل هيخلينا نركب ونقط كنا اشتغلنا بالوحدة قد كده. ايوه يا صح، ايوه فكرتني بموضوع الشغل دي. حاجة شغلانتي السكيورتي غفير يعني سكيورتي. ايوه ما تيجي يلا نقول النداء. يلا بيغسلني من جوا الحركة. ايوه ريت لك فردحي زي ما كنت رشح. ريت لك. خلاص يا حسنين، رجلي ورمت يا حسنين. يا دي حسنين مش بالبوك، مش باللمس، في حاجة اسمها بوك. يا ما كانش قصدي انا قلت لك 100 مره شغلانه السكرتيريه دي محتاجه مننا تمارين كل شويه، يعني لازم نتدرب عليها. عارف يا دي حسنين، أيوة. نبقى غفرة قد الدنيا، نعدي عليه كمان يطلع الكارنيه يديك جوز قلمه ويقول لك عدي يا واد. يا ابوي يا ده انا ساعتها ترتاح معايا قوي وابيع الحمارين اللي حلتني. يا سلام. عارف اجيب مكانهم ايه؟ برلين او عجلت. ايه دي؟ ما تقلقش يا حسنين وراي. الصوت دي اكيد مش في جيبي يا حسنين. ولا حسنين. ايوه الصوت ده صوت طفل، والطفل ده حاجه من الاثنين، يا واد يا بنت. يا راجل وانا اللي كنت فاكره صوت قطي. ولا حسنين تعال. ايوه في حاجه مثلا نقدر نساعدك حسنين ومحمدين السكيورتي. مالكوش دعوة بيا. مالناش دعوه بيكي كيف يعني؟ ثم ان الواد ده مش شبهي، حتى عينيه مش زي عينيكي ومناخيره مش زي مناخيري. ايوه وانت صغير انك تجيب واد صغير زي ده. يا بنت انا شاكك فيكي، شكلك كده خاطفه الواد ده. ايوه لا ما خطفهوش، ده ولدي محدش هياخده مني. ما خطفهوش، فعل مضارع مرفوع وعلامه نصب الفتح. بنت دي خلي بالك احنا مراقبينك وعينينا عليكي. ها روحي مني فين؟ ممكن تسيبوها في حالها. اهدي ما تخافيش، سيبك منهم خالص. انا اسمي فرح. قولي لي بقى انت اسمك ايه؟ هو انت من هنا طيب؟ لا ده انت شكلك جعانه وما كنتش حاجه من الصبح. ايه رايك تاكلي معايا؟ انا معايا اكل كتير. كلي ما تخافيش. الله، الواد ده شبه الجو. هو ده اخوك الصغير؟ تعرفي ان انا كل يوم ده عشان خاطر المدرسة، بس خلاص ده اخر يوم ليا ومش هاجي المحطة دي تاني ولا هستنى قطارات. عارفة ليه؟ عشان انا جاي لعريس النهاردة وهبقى عروسة قد الدنيا وخلاص مش هيبقى عندي تاني. عريس لا عريس لا، انت لازم تقولي لا. اوعي تعملي زيي وتوافقي. اقول لا يعني ايه؟ انا مش فاهم منك حاجة خالص. انت ما تعرفيش اللي حصل لي عشان فرحت وما قلتش لا. يا فوزية انت فين يا بنت يا فوزية؟ وين راحت فين البنت دي؟ يا باي تعالي يا بنت. الله لا ده موضوع تاني خالص. يبقى هتجيب لي الثلاجة جديدة. لو جا اجيب لك ثلاجة جديدة شلون ما تعرف تتعاملي معاها الاول؟ ومش عارف اتعامل معها ليه يا اخوي؟ نقصني ايدي ولا رجلي؟ لا نقصك نفوخ يا فالحة. فاكراش يا بنت الحر اللي فات عملتيه؟ لقيتك فاتحة درج الخضار حاطه لي دماغك فيه. جدك يا راجل وقفني على السطة والله. هتقولي حاجة يا بنت؟ اقول عايزين نحمر لنا بطة يا اخويا بطة. لا انا سامعها لقطة. اقول لك بطة باء ونطاء ونتاء.
كده مبططون. المهم خير. الموضوع ده يخص بنتنا مروه. النبي صحيح. ايوه يا بنت افرحي، جالها عريس الليله دي. ومين ده بقى اللي عايز يناسبنا؟ محمود يا بنت، محمود ابن عبد الرحمن عيلة ابو حديده. ايوه ده شاب زي فلقة القمر. بس لا، عيلة ابو حديدة دول احنا ما نعرفهمش زين، وانا من رأيي ان احنا لازم نستنى شوية برضه. يا بنت ما تبقيش بوم، دول ناس حداهم ارض وقرشينات وحالهم متيسر. بس لا، البت لسه صغيرة برضه، لا هتقدر على خلفة ولا على بيت ولا على عيال، ولعلمك انا بخاف على ضنايا. ما انا كمان بخاف على ضنايا. وبعدين انت شايفه العيشه السوداء اللي احنا عايشينها دي؟ يا بنت ده انا بشتغل عشان اجيب لك حق اليوميه بالعافيه، علشان اصرف عليك وعلى كوم اللحم دي. وبصراحه كده يا فوزيه انا مش قادر اصرف في موضوع التعليم ده نهائي. وهو انت لما تجوزها وهي صغيرة كده حلت المشكلة يعني؟ ايوه ابقى حليت المشكله، على الاقل هلاقي اللي يصرف عليها ويعيش عيش احسن من كده. ايه الكلام اللي هتقوله ده يا راجل؟ هو عشان خاطر الرزق على الجد تقوم تبيع البت بقرشينك ده؟ استهدى بالله يا ولية رزقي اسمعي وربنا مني، مقسم. اسمعي مني يا ولية، الجوازة دي مش هتخلي البت تعيش مبسوطة وخلاص، دي هتنشلنا من الفقر اللي احنا فيه يا بنت. كيف يعني؟ وبعدين هنجوزها ازاي وهي لسه ما كملتش السن الجامعي؟ وبنتها كانت بالسن اساسا يا بنت، ده انا متجوزك وانت عندك 16 سنة وامورنا كانت تمام. طب افرض. ما فرضش. استنى بس، افرض طلقها وما كانش لسه كتب عليها رسمي، كيف هنضمن حق البيت؟ لا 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 يا بنت، ده انا ناصح قوي يا بنت، انا همضيهم على اصولات امانة، ولما البنت تتم السن القانوني هسجل الكلام ده عند المأذون. ايوه يعني انت شايف كده؟ انا مش شايف غير كده اساسا، وبصراحه كده البت كبرت وبقت عروسه، وانا خايف لحد يجي كده ولا كده يضحك عليها بكلمتين. لا يا اخويا بعد الشر يا اخويا، ما يكونش كده على البيت. هي صحيح، هي فين اصلا البت مروه دي؟ انت يا بت يا مروه، انت يا بت. ايوه يابا. تعالى يا بت اقعدي، عايزك في موضوع مهم قوي، في عريس جاي لك الليله دي. عريس؟ ايوه. يعني ما اروحش المدرسة تاني وما اخدش واجب؟ ولا هتاخدي واجب ولا نيله. اللي تشوفه يابا. يا بخت، مش عايزه تعرف من العريس برضه؟ اللي تشوفه. والله العظيم شاطره قوي البت مروه دي. مين حبيب بابا؟ مروة. مين روح بابا؟ مروة. شاطره يا مروه. خايبه زي امها. هلبس فستان ويتعمل لي فرح والناس كلها هتسقف لي وتزغرت لي، وهيبقى ليا بيت لوحدي بدل ما كنا 5 بننام على سرير واحد، وانا اللي هبقى ست البيت، محدش يقول لي اعملي وسوي، والبس لبس حلو زي العرايس الجديده. يا ما احلى شعرها صبية محروسة، قال ايه بيقولوا عليها كبرت دي عروسة، يا حلاوة الفستان الابيض على بنت صغيرة، سرحي شعرها يما يا ضفر تطفيره، واخدها فرحت لحكاية مش عارفة بقيها، شالت عيلها الأول والحمل مستنيها. يعني هربت. يعني تهرب يوم فرحك؟ يا ريت، يا ريت كنت عاجله واعرف اني داخله على ايه، لكني كنت عيله وفرحت وكملت. ربنا يصبرك يا مروه، ما نجيلكيش في حاجه وحشه يا حبيبتي. حياتك يا حبيبتي، ربنا ما يسوقكم يا اختي. اقول لك ايه، ما تعرفيش جرى وين؟ كان سايق عربيه وعمل حادثه. يقطع الحوادث بكفايات عادي يا حبيبتي، من ساعه ما جيتي من عند بيت حماكي وانت على الحد. ما قدراش يا اما، ما قدراش، بس ابني ملحقش يتهنى بضناه. قدر ربنا يا بنت، هنعمل ايه دلوقتي؟ مش بيدي يما. يا رب يا ساتر. اهلا، الحاج عبد الرحمن زارنا، والله ده زارنا النبي النهارده. روح يا بنت اعملي له حاجه اشربها. ملوش لزوم يا حاج، احنا جايين نطمنوا على مروه. والله فيك بركه، ناس ولدوا صحيح.
ادينا سيبناكي يا مروه يا بنتي شويه تريحي في بيت ابوكي، وجينا عشان نطمنوا عليكي ونشوف موضوع الواد. ماله الواد يا مرات عمي؟ قلبي وكلني عليه قوي يا بنتي. التطعيم بتاعه قرب يا مروه، ولازما عشان ياخد الجرعه يكون متسجل باسم اب وام وطالع له شهاده ميلاد، وانتوا عارفين ظروف الجوازه. فاحنا يا بنتي هنسجله باسمي واسم جده عشان نضمن التطعيم. لا، ولدي ما هيتسجلش غير باسمي. وهنعمل ايه يعني يا حبيبتي؟ ما انت عارفه انك لسه ما تمتيش ال 18 سنه، وما كانش ينفع نكتب عند المأذون، وهو ولدي راح مني وما لحقش يتهنى بضناه. ما تقلقيش يا مروه يا بنتي، انا هضمن لك حقك. لا بس ده حرام، وكمان انا سمعت في التلفزيون انه اسمه اختلاط انساب. يا بنت خد ايه الكلام اللي انت هتقوليه دي؟ احنا لاقيين ناكل ولا نشرف عليها اساسا. ها يا مروه، نبدأ في الاجراءات يا بنتي. اللي تشوفه يا عمي. هعمل ايه؟ معرفاش. مش انتوا اللي جوزتوني؟ اشمعنى دي اتصرف فيها انا؟ مطلوب مني دلوقتي اواجه مستقبل معرفهوش. بقيت شايله عيل وايد بتبكي من الجلد. يعني ايه الكلام اللي انت هتقوله ده يا حاج عبد الرحمن؟ يعني زي ما سمعت تاخدوا العيل من على كتف امه؟ اغزي شيطان يا حاج، ايه الكلام اللي هتقوله ده؟ اهو ده اللي عندنا، ولدنا وهتربى في بيت ابوه. طب خد امه معاه حتى. ما تلزمناش، لو عايزه تبقى تاجي تزور ولدها تبقى تاجي وانا مش قاعد في البيت. مش كفايه فقرت ولدي وجابت اجله بدري؟ كيف يعني؟ مش مرت ولدكم دي؟ ده عطلوهم لسه دمه ما بردش يا اخي. ما فيش حاجه تثبت انها مرت ولدنا، مش كفايه فقرت ولدي وموتته بالحياه، احنا هنصرف على نصانيات. وانا ايه ذنبي بموت جوزي؟ ما هو انت السبب يا وش الفقر. وصولات الامان اللي عليكم على ولد الله يرحمه، روح حكموا بيها. يعني ايه؟ تاخدوني لحم وترموني عظم؟ اديكي صخ سليمه يا مروه، كانك ما تجوزتيش من اساسه يا بنتي. وولدي اللي عاوز تسرقه مني؟ قصر الكلام. الواد وحاهده بنتكم ما عنديكم اها. النهارده اخر ليله يا مروه، الواد هيبات في حضنك، من بكره هبعت اخده. خلص الكلام على كده. ورايا يا وليه. يا حاج عبد الرحمن اسمعني. خد يا حاج، يا حاج اسمعني يا حاج. انتوا واقفين تبصوا لك ده ليه؟ ما تتصرفوا، اعملوا اي حاجه. الشرطه كانت شرطك من الاول. قلت له حرام عليك يا انا مش عايز اسمع حد، سيبوني في حالي، سيبوني في حالي. انا ما قدرتش اقف ما اعملش حاجه، واستناهم لحد ما ياخدوا ولدي مني، وعشان كده استنيت الفرصه المناسبه واخدته وجيت بيه على هنا. يا صلاة النبي، واخدت الواد وخطفتيه وجيتي على هنا. خطفته؟ اخطفه ازاي يعني؟ ده ولدي وانا امه، من حق اربيه. وفيها ايه يعني يا اختي؟ ما كلنا اتجوزنا واحنا صغيرين وزي الفل اهو. بنات اخر زمن. ولا يا حسنين، ايوه يا محمدين. حس الامني مش مطمني، الراجل ده في حاجه غريبه وراه. يا عم سيبه سيبه يا ابوي، ده باين عليه كده مجنون مجنون يا ابوي. بقول لك ايه، رد علينا وبلاش التكبر ده. يا اخويا ده لا بيسمع ولا بيتكلم. دي بتقول لك ما بيسمعش. موطي صوتك ليه يا حسنين؟ فيها حسنين يا ده عشان ما بيتكلمش. ايوه بقول لكم ايه، معاكم حسنين ومحمدين. اطلق فردحها، اطلق فردحها، يا تفردح فردش فردح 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 فردحاني. ما تقلقوش ما تقلقوش ما تقلقوش، حس الامني بحد بس خلاص. وقف وقف يا عم، يا عم وقف وقف يا ابوي، وقف. احب على عجلاتك توقف. وقف يا ابوي، يا ابوي وقف. هيوقف القطر، هيوقف ما وقفش برضه. القطر، هيوقف ما وقفش يا عم. ده 10 قطر يعدي وما يوقفش. وانتوا لسه عندكم امل على كده؟ ما هو لازم القطر يوقف. يا عم هتموت نفسك يا ابو عمو. انت عايز ايه؟ بقول لك ايه، ما تريحنا يا اخي. اهدي في ايه يا ابوي؟ مالك؟ قلت لكم
الراجل ده شايف حاجه احنا مش شايفينها. يا عم بص، استنى يا حسنين، استنى يا حسنين. ها فيلم كلمتين. ها قديم ولا جديد؟ يا عم سيبك منه. ماشي يا حسنين. ايدي ايدي ماله دي كمان؟ حسنين حس العمي مش مطمني. واقف ليه يا ولدي؟ ما تقعد. اقعد. قاعد ليه يا ولدي؟ ما تقف. اقعد. معلش سرحت. اصلي بخاف من صوت القطر. تخاف من صوت القطر؟ ولما انت بتخاف من صوت القطر جاي تركبه ليه؟ انت فين ابوك ولا امك ولا عمك ولا عمتك ولا خالك ولا خالتك ولا جدتك ولا جدك ولا جوز خالتك ولا جوز عمتك؟ هاخد نفس يا عم كفايه كفايه يا ابوي، انت هتطلع له قد عائلي. فين يا ابوي ابوك ولا امك بس؟ انا امي ماتت وابويا ايه مات هو كمان ولا ايه؟ لا ما ماتش. بتلعب ايه؟ بلعب حنجيلة. هو انت لسه هتسأل وتوقف اللعب؟ تعال العب معايا. ماشي بس بصي هلعب معاكي دور واحد بس قبل ما ابويا يجي. يوه هو كل مرة كده انت اللي هتكملها للآخر من غير ما توجع زيي؟ ايوه عشان ولد ورجلي اجمل من رجلك. تعال هنا تعال هنا. انت مش قايل لك تخلي بالك من اخواتك البنات وتشجع الدكانه وتخلي بالك منها؟ بس انا عاوز العب زيهم وبعدين ده دور واحد بس. دور واحد بس. دور واحد ايه؟ وكمان بتعامل مع بنات؟ انا خلاص هلعب مع ولاد. ولا اولاد؟ يو خلاص يابا هلعب مع رجال. اسمع يا واد، انت لازم تخلي بالك من الدكانه واخواتك البنات، سامع ولا؟ لا والنبي يابا انا بخاف من صوت القطر. يا مش عيب شحط زيك ويخاف من صوت القطر؟ مش عيب شحط زيك ويبكي؟ انت مرحوم امك دي اللي هتتجوي. امي امي دي كانت احن حد عليا في الدنيا. امك الله يرحمها. دلوقتي خلينا في اخواتك البنات. بسبب اخواتي البنات ماتت عيل ورا عيل لحد ما صحتها راحت، وكل ده بسبب خلفة الواد. ويوم ما جالك الواد بقيت عايز تخويه. انا اعمل اللي انا عاوزه. اخواتك البنات دلوقتي عايزين يتجوزوا ويجهزوا واحنا ما حلناش غير الدكانه. ما انت لو سبتهم يكملوا تعليمهم كان زمانهم بيشتغل وكانوا قدروا يساعدوه دلوقتي. يشتغلوا يا دو واحنا عندي بنات بتشتغل يا دي الراجل بس اللي هو اللي بيشتغل وانت لازم تتحمل مسؤوليه. امال انا خلفتك ليه؟ وانت خلفتني عشان تحقق حلمك. طيب ما انا عندي حلم ونفسي اغني. وانا ايه يا دي عاوز تغنيه؟ يا دي انت لازم تسيبك من لعب العيال ده. يا دي انت راجل. مش انا راجل، مش انا كبير. سيبني اعمل اللي انا عاوزه. انا عاوز اختار. هو انت فاكر عشان كبرت وطلع لك شنب يبقى انت كده بقيت راجل؟ لا، تبقى راجل فعلا وتبقى راجل فعلا لما تعمل اللي انا عاوزه. يا واد انا خبره في الحياه اكتر منك وعارف مصلحتك اكتر منك. مش ممكن تكون انت غلط. مفيش اب بيغلط. لا في. وكمان بيرد عليا كلمه بكلمه. يا اخي انا ما عرفتش اربي. حاسس بالبرد غطيني غطيني من غيرك يما يدفيني يدفيني من غيرك يمسح لي دموعي من عيني. ده انا قسوة ابويا بتكسرني بتحنيني. بعدك يما يا بيكويني بيكويني ولا حاجة في الدنيا تنسيني تنسيني. طب خدي من عمري وسنيني وسنيني وبلاش يما يا تسيبيني.
بلاش يما تسيبيني. ولا حسنين، ايوه يا محمدين. ما بتفكركش بحاجة القصة دي؟ الا بتفكرني بابوك ياض. فاكر أبوك كان كل حلمه إننا نطلع بوابين كد الدنيا. بس لا، احنا اشتغلنا على نفسنا قوي وبقينا سيكيوركية كد الدنيا. يعني انت كمان هربان؟ ما طلعتش لوحدي؟ ما كانش قدامي حل تاني، ما بقيتش قادر استحمل العيشه معاه. زي بعض يا ضنايا، ده مهما كان ابوك بيربيك يعني. ولحد قلنا امتى؟ ايه وكلام فاضي ايه؟ لحد امتى افضل مستحمل علشان ده ابوي؟ معلش يا ولدي، تعال اقعد. ولا حسنين. ايوه يا محمدين. حس الأمن مقلقني تاني. الراجل ده في حاجة وراه. يا عم سيبه، مش يمكن ياض الراجل ده مثلا يعني يكون بيكتب شفرة هتجيب لنا القطر. شفرة؟ ولا حسنين، أنا عرفت الراجل ده بيعمل إيه. ياد مالك؟ الراجل ده بيحط رجليه. طلع البدر وعال. طب ثانية أنا هريحك خالص. سك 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 سكيورك. سك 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 سك. أيوة كده. سكيورك. ايوه بقول لك ايه يا حسنين، عارف يا دي يا حسنين، لما انا كنت مرمي على الارض وكنت اللي هو ولا يا حسنين، سك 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 يا حسنين. تعال يا اخوي. وانت بالله انت ضابط يا حسنين. تعال يا خفت ما الراس. تقلقوش. ماله ده يا اخويا؟ ايه ده؟ قلت لكم في حاجة غلط. الراجل ده شايف حاجة معينة احنا مش شايفينها. هو انت صحيح يا اخويا هتحضر جن؟ اكمن القطر مش راضي يقف. يا جماعة، جن ايه بس وعفاريت ايه؟ ده الراجل شكله على الله حكاية. ايه وانت بقى بتدافع عنه ليه؟ شكلك كده شغالة معاه. اوعي يا اختي. لا يا اخويا ما شغالش معاه. هو انت تعرف القطر مش بيوقف ليه؟ يا جماعة شكله فعلا ما يعرفش اي حاجة. طيب ممكن نسيبوه في حاله؟ يا جدعان ممكن نسيبوا الراجل في حاله؟ هنسيبه في حاله ما تقلقوش. سك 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 سكيوركي. سك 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 سكيوركي. معاكم العميل محمدين والعميل حسنين. ايوه يعني الامن والنتاني. اتكلم عن نفسك يا حسنين. ماشي يا محمدين. ما تقلقوش. بقول لك ايه، احنا شايفينك ومراقبينك واي حركه كده ولا كده هطرشم وشك يا دي يا حسنين. ها اوعى فكرنا ان احنا بنخافه. لو فكر ان احنا بنخافه فاحنا بنخافه. هو احنا مش بشر يا جماعه ولا ايه؟ والبشر من فصيله البني ادمانين. انا اسف علي النعم. ولا حسنين. لا ده انت شكلك محمدين ما جاي السكه معاك. ده انت جيت اللي ما بيرحمش. وانا راجل رياضي وبلعب كونج فو. انا بقول لك يا دي حسنين. ايوه تعال. رجالة اخر زمن احنا قلنا بنفسنا كتير. بقول لك يا اختي ما تزعليش مني، يعني كمننا فكراكي شغاله معاه ولا حاجه. حصل خير يا اختي ولا يهمني. بقول لك ايه، طيب اشتري لك حاجه كده ولا كده؟ لا متشكرين، مش عايزة حاجة. يا اختي خليني اروح اكل العيال. يا اختي قلت لك مش عايزة حاجة. يا جميله. ايه ده بقى؟ الحاجه شكلها ناقصه ولا ايه؟
شوفيها لا تكون واقعة منك هنا ولا هنا. واقعة هنا ولا هنا؟ لا يا اختي انا واعية لحاجتك تعالي لي هنا. مش انت يا وليه اللي كنت بتلعبي في الحاجة؟ اوعي يا وليه كده. الله يتعلق الحاجة. هو انا جيت جنبك ولا جيت جنب حاجتك؟ طلعي الفلوس. هو رمي بلا يا شيخة. رمي بلا ايه؟ تعالي هنا. سيبيني بالهم اللي انا فيه. هم ايه يا اختي قولي. يا صابرة انت يا ست يا اسمك صابرة يا بنت يا اسمك صابرة. ايوه يا رزق. ايه يا صابرة بتعمل ايه ده كله برا ما سمعنيش عندها ليه؟ معلش كنت بشوف العيال عاوزين ايه. العيال الله يرحمك يما ما هو ليه امي مدلعاه. لا يا اخويا وانا قصرت معك في حاجة؟ ولا قصرتي ولا حاجة. اللي قولي لي يا صابرة ما ناويش تدفع الاسود ده بقى؟ الحزن صحيح في القلب يا رزق، بس انا مش عاوز اخلع. عارف يا رزق، من بعد موت ابويا وانا حسيت باليتم، مع انه كان بعيد عني. ده انا ما افتكرش انه حضني غير مرتين. مره كنت تعبانه قوي، ومره في اخر ايامه كان بيودعني. انا حاسه الدنيا ناقصه كتير من بعده. انا ما بقيت عارفه افرد ظهري زي زمان. ايه يا صابرة ايه الحزن ده كله؟ هو انا مت كمان ولا ايه؟ بعد الشر عليك يا اخويا، ربنا يخليك ويديك الصحه. ايوه كده، ما تشيليش هم حاجة طول ما انا عايش. هروح اعمل لك حاجه تاكلها. لا لا اكل ايه؟ اقعد عايزك في موضوع مهم. خير. اللي قولي لي يا صابرة، هو اخوك علي ما جابلكيش سيرة عن حاجة كده ولا كده؟ لا ما جابليش. خير عن ايه؟ هيكون عن ايه يعني؟ عن حقك في المرحوم ابوك، الارض والبيت. لا ما جابليش يا رزق، وبعدين ده مش وقته. الا وقته؟ امال امتى يعني وقته؟ هو احنا اللي هنهدوه ولا ايه؟ انا مش كلمتك في الموضوع ده قبل كده وقلت لك اضرب على الحديد وهو سخن بدل ما يبرد وما تعرفيش تاخدي حقك. وانا عن نفسي ما عايزش حاجه، انا بكلمك عشان العيال يا صابره، الواد والبيت اولى بحقك مش الغريب. مين ده اللي غريب يا رزق؟ ده اخويا، وبعدين بصراحه انا اتكسف كل حاجه زي دي في وقت زي ده. تتكسف من ايه؟ في حد يتكسف ياخد حقه؟ يا بيت الشرع والدين بيقولوا كده، بيقولوا حقك. اسمعي كلامي، اديكي شايفه الايام اللي احنا عايشين فيها، ما بقتش في حاجه جايبه همها. ما عرفاش يا رزق. يا بيت يا بيت بكره الواد والبت يكبروا وما يلاقوش حاجه يتسندوا عليها. لا ما عرفاش افكر. اسمعي كلامي، انا اضرب مصلحتك اكتر منك. اسمعي كلامي ومش هتندمي. ابعت اطلبي بحقك وانا في ظهرك لحد ما ناخده الورث وناخده حقك يا صابره. يا ابو حمزه، يا ابو حمزه، بنده عليك يا اخوي، مالك بقالك كام يوم شارد كده؟ مفيش يا ستي، صابرة خيتي قلبعت عجلة عايزة حقها. ايه؟ حق ايش؟ هكسر حقها هي ولا خلفوه؟ ايه يا راوية في ايه؟ ما تزعلش يا اخويا، قصدي واللي تشدد له. ايوه كده تعدلي، ده البت كانها مستناه ابوها يموت، ده كان الله يرحم ابوي كان حاملها من الكلاب عاد. ولعلمك بقى المفروض تقول لها انها ملهاش حاجه. ملهاش حاجه؟ بس كيف يعني يا راوية؟ ده جوزها رزق، ده واقف لنا زي اللقمه في الزور. ما هو متجوزها عشان اللي وراها، وبعدين طول عمري اقول لك اختك دي مرة قادره وتعمل كل حاجه. يا راوي انا بس كان في مجرد تفكير كان قد كده بس، يعني احنا يعني نسيبوا لها علي يا قلب علي يا بت، ده عشان جوزها تغور بيهم هي وجوزها. قرشين ايه؟ ونجيبهم منين القرشين دول؟ دي مصاريف علاج ابوك ما خلتش في البيت حاجه. يعني عايزين اعمل ايه بس يا راوية؟ ما كلها ملاليم تغور بيهم ينفع وقت ما تطلق ولا تغور في 60 داهية وتتحسش وتيجي تقعد معايا انا وفي الاخر تقرفناني. هتقولي حاجة يا راوية؟ ما بقولش يا اخويا ما بقولش. سلام عليكم. اهلا اهلا بصبرة حبيبة اخوها. ابو نسب يا غالي، ايه الاخبار يا علي؟ ازيك حبيبي يا علي؟ جاي اسلم عليك. وتزور بيت ابوها. طب يا صبرة تنور بيت اخوك في اي وقت. قال لك بيت اخوك. شايفه مرته جايب لها ذهب بورسه يا اخي ما يديها ذهب. مالك؟ شايفه الذهب يا صبرة قلت لك ابعد عننا عن جوزك يا صبرة. اخويا معلش. اقعد يا علي اقعد، انا عارفه شغل الحريم ده ما فيهاش حاجه، مرتك هما زي الفل. بص يا علي، انا عارف ان موت الحج مأثر عليك وان يعني الوقت مش مناسب، بس الحج ما يزعلش حد. ده ابوي ابعت يا رب الرزق عشان نملوا عن رزق يا رب. هو انتوا بقى جايين عشان خاطر الورث؟ خليكي محضر خير يا ست راوية. بقيت كده
طب من الاخر كده يا عم رزق، انت وست صبرة مالكمش ورث عندي. ايه يعني ايه يا اخويا؟ يعني زي ما سمعت كده ما عندناش نسوين بتورث. بس ده حقي وشرع ربنا. قولي له شرع ربنا اللي امر بيه، يجي الناس ويمنعوه. ايه طبعا في الارض ولا في البيت؟ طب ان كان على الارض فشقيان فيها طول عمري، وقت ابوك كان تعبان ومرمى على سريره، وان كان على البيت فدافع في دم قلبي عشان ابنيه، عايزه في الاخر واحد غريب يجي ياخد ورثك. حلو، اديك قلت ورثها، اديها حقها بقى يا اخي، ما تبقاش طماع وعد العز مغرقك اهو. الورث للراجل، ولو كنتوا سألتوا المرحوم كان هيقول لكم كده. بس ده حقي يا راوية. حق ايه يا بنت؟ حق ايه؟ وبعدين ما انت لو عامله على الحق والشرع والدين ما كنتش جيت سألت على ورث في وقت زي ده يا صبرة. مالك يا بنت ابوي؟ مالك يا صبرة؟ ده انت يا بنت كانك مستنيه ابوك يموت. والله العظيم ابدا. يلا يا اخويا منك ليه؟ مالكوش حاجة عندين. ايه؟ هي سرقة ولا ايه؟ ايوه يا اخويا سرقة، وبعدين انت بتتدخل ليه؟ اطلع انت منيها. اخ واخته. اخ واخته؟ حلو، اهي عندك اهي، اياكش تنفع، وانت ما تجيش بيتك تاني، انت ما عاملاش لا على مصلحة عيالك ولا عاملة على حقهم، ومن غير سلام عليكم. جوزي بيحبني يا اخوي، جوز ابو عيالي يا اخوي، جوزي خايف على مصلحتي يا اخوي. طلع يا اختي خايف على مصلحتك صح. طلع طمعان في الورثه يا ست صبرة. طمعان ولا مش طمعان؟ مش ده حقي، مش ده ورثي. اديكم خربتوا عليا بيتي. انت اللي خربت على نفسك يا اختي. من غير قول كتير مرت ابوي، كلمتين ابرك من جورنال. كلام كتير عن الورث مفيش، عشان احنا عيله ظالمه بنورثش حريم. وان كان جوزك ده طلعك برا بيته فتقعد هنا في بيت اخوك معززه مكرمه، بس ما اسمعش لسانك بيفتح عن الورث التاني يا ست صبرة. تعالي يا اختي، نورت بيت اخوكي. وبقيت بتنجل من سم تعبان لفك ديب، وما قدراش على ظلم اخويا ليا، وما قدراش استحمل قهرتي على عيالي، فما بقيتش عارفه اعمل ايه غير ان اهرب هنا على المحطه، وهروبي بيتجدد كل يوم. رحت سايبه لهم البيت وهاربه. سيب عيالك وتهربي ليه يعني؟ وايه يعني لما اخوك يضحك عليك وياخد ورث؟ ما احنا اتربينا على كده من زمان، الورث للراجل، دي عاداتنا وتقاليدنا. عادات وتقاليد عفشه يا اختي. بقول لكم ايه؟ شوفوا لنا حل يا عم السكيورتي. بقول لكم ايه؟ ما تقلقوش، ما تقلقوش، معاكم السكيورتي، يعني الامن والامان. وانتي انا اتأصلت بقصة الجوي، ما تقلقيش،
هنلاقي حل. بقول لك ايه يا عم، انا شاكك فيك وكتاب اللي انا هعيط. طب ليه طيب؟ فضولي هيقتلني. يا رب نخلص. وانت كمان هربانه يا ست؟ ايوه هربانه. امال كنت هتبصوا لي ليه في الاول وكنت هتاكلوني؟ انت يا اختي اللي فهمتي بصتنا غلط، كنا فاكرينك مش شبهنا، طلعنا كلنا شبه بعض. وكلنا مستنيين القطر. القطر مش بيوقف على محطتنا. لحد امتى؟ هنعمل ايه يعني؟ ادينا مستنيين. ولحد امتى؟ ولو القطر وقف. ايه ده طلع بيتكلم. امال بتقولوا ليه اطرش وما بيشوفش؟ حياتي لا يا حسنين يا طلعت كتبه قصيره يا ابوي. ولو القطر وقف هتعملوا ايه؟ هنركب فيه يا اخويا. هنمشي اخيرا. وبعدين هتعملوا ايه؟ هنروح ارض احسن من كده. ارض ما فيهاش ناس قاسيه ومش بتتفاهم. ارض ما فيهاش ناس بتاكل بعض. مكان احس فيه بالامان. وايش عرفكم ان انتوا هتلاقوا ارض احسن من كده؟ وانت يا اخويا عمال تسال وكانك فاهم كل حاجه. امال انت على المحطه بتعمل ايه؟ وايه الارقام دي كلها يا عم؟ ايوه يا عمي ايوه. ايه الارقام دي؟ وايه؟ قولي لا وما تسكتيش. وايه الارقام دي؟ انا زيكم لفت بيا الدنيا وكسيت على اقرب الناس ليا. الارقام دي تقدر تساعدكم بس احنا اللي نطلع برا الدايره. ايه الرقم دي يا عم؟ ده خط نجدة المرأة. ابو دي. والرقم الثاني ايوه خط هو. نجدة الطفل. دي يا ابو عمو دي رقم ايه دي؟ ارقام تقدر تساعدكم بس انتوا حاولوا واطلعوا برا الدايره. بس احنا اللي بقينا نخاف من كل حاجه. بقينا نخاف حتى نسال. قصه مؤثره. أنا غلطت. لا أنا ما غلطتش. أنا غلطت لما كنت عايز أخلف الولد. من كتر ما كسيت عليها بقيت أشوفها في خيالي. بقيت أشوفها وكأنها بتلعب بعروستها. بقيت أشوفها وهي في حضني. هما مش بيقولوا اكسر للبنت طلع يطلع لها 24؟ سامحيني يا بنت، انا كنت فاكر اني اتري كنت باذيكي. كانت يدي تتقطع بدل قلبي اللي هيتقطع ده، وعقلي اللي راح مني. يا جنة ما تسيبنيش. تعالي يا جنة، تعالي العبي مع عروستك. تعالي وانا مش هعمل كده تاني يا جنة تعالي. انا اسف يا جنة مش تاني. بس انا عرفت قصة الراجل ده، سمعت عنها قبل كده. مش ده الراجل اللي بنته تاهت منه في المحطة بعد ما قسي عليها، ومن ساعتها هو بيجي المحطة يدور عليها ويستناها، وحالف ما يسيب المحطة غير لما يلاقيها. أنا غلطت ومش هعرف أصلح غلطي، لكن انتوا تقدروا تصلحوا غلطكم. الأرقام دي لو كلمتوها تقدر تساعدكم. صدقوني في حلول كتير. الأرقام دي تقدر تساعدكم، صدقوني. من حل حال بنتبدل ورجعنا تاني من الأول. من حل حال بنتبدل ورجعنا تاني من الأول. ولا مرة قلنا من الغلطان، بنقول هتمشي وتتعدل. من فك دبل سم تعبان
وقلبي يا ناس عاجز تعبان من فك دبل سم تعبان. قلبي يا ناس عاجز تعبان من هم الهم يا قلبي لا تحزن. وحلمي ليه مني هربان أرقام كتير وحلول كتير ولا مرة خدنا خطوة الحل والاختيار. شمس النهار بإيديكوا تاخدوا قرار للكل. مين؟ من ده حسنين. هي دي بنتك، هي دي بنتك، هي دي بنتك يا عمي، هي دي بنتك. شفت السكيورتي الأمن والمتان؟ ايوه. وهو جالنا فرصة نحل يا ناس ميت رجعت له روح واحساس. وهو جالنا فرصة نحل يا ناس وهو جالنا فرصة نتعلم. وهو جالنا فرصة نتعلم وهو جالنا فرصة نتعلم. 70 ست القطر تعالوا ايه ده اركب ما تيجوا تركبوا. ايوه انا لازم اركب واروح لاهلي عشان ارفض العريس اللي متقدم لي. خبر ايه يا جماعه انتوا ما هتركبوش ولا ايه؟ نتعلم من حل حال بنتبدل ورجعنا تاني من الاول. ولا مرة قلنا مين الغلطان بنقولها تمشي وتتعدل. بنقولها تمشي وتتعدل بنقولها تمشي وتتعدل.